السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نقدم لكم خبيزات مقرصين بالبلبوله، بالفينو والدقيق الكامل بلا سكر، كيجيو رائعين، كيجيو طيبين ورطبين. نتمنى يعجبوكم، وما تنساونيش في ال like و abonner ومن التشجيعات ديالكم. ودابا غنبداو بالمقادير على بركة الله. دابا غنبداو المقادير ديال هاد الخبيزات. عندنا 300 غرام ديال الدقيق كامل، وعندنا الفينو 300 غرام، وعندنا معلقه صغيرة ديال الملحة، وعندنا معلقه كبيرة ديال الخميره الفورية 10 غرام، وعندنا الماء باش دافي باش نعجنوا هاد الخبيزات، وربع كاس ديال الزيت. انا درت زيت العود، زيت الزيتون، نتوما ديروا الزيت العادي ديال النباتي. انا بغيت نديرهم صحيين، يعني اللي ما عندوش يدير غير الزيت العادي. ودابا غنبداو ان شاء الله. دابا كنشدو هاد، نديرو الخميره فورية، نكبو عليها واحد كاس تاع الماء، كاس العنبه، كنخلطوها. كنزيدو عليها داك ربع كاس ديال الزيت. انا درت زيت الزيتون، نتوما ديروا الزيت اللي عندكم، نقدر ديرها نباتي. ونكبو هاد الدقيق مع الملحة اللي درنا ونخلطو. كنزيدو الكاس الثاني، ولكن ما تجريوهاش، خليوها شوية قاصحة. من بعد عاد ندخلو فيها الماء مزيان بشوية بشوية. كنبقاو نزيدو بشوية في الماء، بشوية بشوية، باش ما تترخاش لكم. تبقاي ديري لها هكا بالبونيه. مرة مرة تخوي الماء شوية شوية باش تبقى لكم قاصحة، ما تجيش جارية بزاف. دابا غنحيدوها من هاد الاناء ونحطوها في سطح العمل وندلكوها مزيان. دابا غنحطوها هنايا باش نغلبوا عليها. درنا شوية الماء، دابا ملي دلكناها شوية غنديروا واحد الاناء ونديروا فيه هاد شوية ديال الزيت ونخليوها تخمر واحد ربع ساعة، 15 دقيقة. نغطيوها، ندهنوا بواحد شوية الزيت ونكملوها ان شاء الله. وغادي نكملوها ان شاء الله. دابا ملي خمرت لينا العجينة حيت الحال سخون، خليناها 15 دقيقة، نهبطوها من هاد المول. وديرهم صغار، اللي بغات ديرهم كبار ديرهم كبار، بغات ديرهم صغار ديرهم صغار. القياس اللي بغيتي ديريه كبير ولا صغير. كنديرهم كويرات صغيورين بحال هكايا، نجمعوهم. انا درت فيهم 90 غرام، تيديري كبار ولا صغار اللي بغيتي. دابا كنجيبو شوية ديال الماء التشيشه اللي غادي نفندو فيها هاد الخبيزات. غادي نديرو هاد الخبيزات في هاد الماء هو الاول، نفندوهم في الماء بحال هكا، ونفندوهم في التشيشه ولا كيقولوا لها البلبوله. هاد البلبوله ماشي الغليظة. كنفندوهم في الماء، كنفندوهم ثاني في التشيشه. هذه البلبوله اللي هي ميين، ماشي هذيك الغليظة ماشي هذيك الرقيقة بزاف اللي كنطيبوها في نديروها الحريره. حسوه اللي يقولها الحريره، كاين اللي يقولها الحسوه. عطاتنا 12 خبيزه. غادي نحطوهم في بلاستيكه واحد ربع ساعة 15 دقيقة، ونعاودو نرجعو باش نقرصوهم واحد شوية ونديرهم في الفران ان شاء الله. خليناهم خمروا واحد 10 دقائق، نبداو نقرصو فيهم. ما تقرصيهمش بزاف، غير شوية حيت ما فيهمش الدقيق الابيض. كنديروا هاد شوية ديال التشيشه ولا البلبوله ديك نيت اللي قرصنا بها. دابا قرصناهم، ما تقرصيهمش بزاف. دابا غنخليهم تيخمروا ثاني واحد 10 دقائق ونرجعوا لهم ان شاء الله. دابا هما خمروا لينا الخبيزات ديالنا، طلعوا. نشعلوا الفران على 250 من الفوق ومن التحت، وغندخلوهم ان شاء الله يطيبوا لينا. نديروا واحد التقيبه هنا الوسط. تشوفوهم ان شاء الله طيبين ان شاء الله. وهادو هما الخبيزات اللي طيبنا، كنتمنى يعجبوكم، والسلام عليكم.